هذا العرض ماله 50 والارتفاع 190 والطول 200. قطعتين وينطبقن. تمام. هسه كملت القطعة الأولى مو؟ ها؟ اللي يريد قفص مال الحديد يتصل على الرقم على مود نجهز له واحد. يجي قطعتين، هاي قطعة بعد قطعة تنطبق تنشد براغي. مو هيك؟ هذا الباب عرض طول متره والعرض نص متر. وهاي القطعتين كملين، قطعتين بطبقن مع بعضهن منشتين. هذا جرارات الأكل. هاي الجرارة يعني 2 زوايا طبق، 2 زوايا طابقينهن محطين ذخن. هذا هم زوايا 2 طبق شاتن براغي. خل رايكم وتجاوبوا. السرقي الباب سرقي. زوايا مثل هاي 2، واحدة قبال واحدة يصير نفس هاي مال طعام. هاي الجرارة هم زوايا. هذا الزوايا 2، هاي الزاوية وهاي الزاوية مخلعين هذي. البنكة جبتها من البالة. هذا شموع لزق. هاي قطعتين شديتهم بوردي، شديتهم بوردي قطعتين. كل قطعة طولها 2 متر وعلو متر. هاي جوة واير 6 واير، كل صفحة 2 وبالوسطى 2 مخلي واير. هذا الماسح هذا 2 طابقهن، طابق 2 ورابط بيناتهن برغ مال مجاري مال الماي. هاي مسوي لين كأنه قطع كهرباء.